راك حاضر معايا؟ داكوغ. دونك اس قلنا هو هذا، دونك كنستنتجو من هاد العلاقة نيشان بلا ما ندوز من لي زانتيغرال هي نفس العلاقة، دونك اس دو تي حتى هنا راه يمكن لي نخرجها. اس دو تي هي لانتيغرال ديال لا فيتاس فوا دي تي، نعوض في بقيمتها، في راك حسبتيها الفوق، ها هي، غتحسب الموديل ديال لا فيتاس تخرجها. داكوغ. دونك هادي بالنسبة لاس دو تي. هنا عطاك واحد لا كونديسيون انيسيال، حيت هنا يكون عندك انتيغرال ياك، عندك لانتيغرال، دونك اوتوماتيكمون هنا عندك واحد لا كونستونت دانتيغراسيون. دونك هذيك لا كونستونت دانتيغراسيون تبين بانها كتساوي زيرو. اوكي، بهاد لا كونديسيون انيسيال هنايا عطاني لو بوان، يعني كنحسب بارتي من لو بوان درت الاحداثيات 0 0 0. حيت نورمالمون باش نحدد اس دو تي خصني واحد البوان ياك، عندي واحد السيركل، هذه هي هذيك البوان درت الاحداثيات 0 0 0. اوكي، الا كانت عندي ام هنايا، شنو هو اس؟ اس هو لا ديستونس ما بين ام حتى لهاد البوان. دونك ما عرفتش هادشي تقال شي شويه، حتى لهاد البوان هذا هو اس. دونك اس كما قلت لكم هو لا ديستونس، هو لا ميزور ديال لارك ما بين حتى لواحد البوان ام، هي اللي كتحرك لي. الا كانت ام هنا غادي تكون هو هذا، كانت ام هنايا غادي تكون اس هي هاد لا ديستونس كامله. سي بون. دونك غادي تعاوني باش نحدد ديك البوان. دونك دابا نخدموها في شي اكزرسيس واحد اخر. دونك صراحه ما عرفتش واش هادشي كيتبلوكا. دونك هذا موفمون إليكويدا، دونك كنصحكم تصايبوه حيت فيه هاد اس، فيه دي كيسيون مبدلين على داكشي اللي شفنا قبيلات. اوكي. اهم. دونك هاد لا باز دو فريني كيتحطوا بزاف في لي زيكزام. هاد العام حطوهم تقريبا لي زيكزام كاملين تحطوا، شفت فيهم هاد لا باز دو فريني. اوكي. هنايا هادي شنا هادي هي سبيرال لوغاريتميك اللي شنا قبيلات، غير هنا عطاوني ار زيرو اكسبونسيال تيتا، قبيلات قال لي هي ان سور طو في ليكسبونسيال ديال تي على ان طو، دونك تقريبا نفس لو تريتمون. كنحدو لا فيتاس غاديال لا فيتاس اورتو غاديال. دونك هذا غادي تصوبوه ليكم اكزرسيس، يعني دوفوار ديال السيمانه الجايه، هاد ليكزرسيس 3 مع هذا. نورمال غادي نخليه حتى نصوبوه حيت فيه ان تخيك. اوكي، دونك غادي نشوفوا هذا، نبداو بهذا. Donc, هذا فيه غير كيسيون ديال لي كالكول، قال لي exprimer en coordonnées cylindriques ρ في z du point m en fonction du temps. أول حاجة خصني نلقى هاد غو، شنو هي هاد غو؟ دونك صراحة بلاتي نسد عاوتاني هاد الشي ونحلو. اوكي، دونك شنو هي العلاقة ما بين r و لي كوردوني كارتيزيان؟ شنو قلنا؟ r au carré كتساوي x au carré plus y au carré، يعني هي a au carré exponentielle جوج أوميغا t au carré cosinus au carré أوميغا t زائد a au carré exponentielle جوج أوميغا t. إذا هنايا عندي كوس، نعمل بهذا الشيء تجيني كوس او كاري زائد سينوس او كاري، دونك كتبقى لي ا او كاري اكسبونسيال جوج اوميغا تي، دونك هذه هي ار او كاري. إذا شنو هو ار؟ هو ا اكسبونسيال اوميغا تي. دونك أنا حددت ار، وإلا بغيت دابا خلاص في، دونك أنا حددت ار. شنو هو في؟ من نخرج في كنعرف بأن اكس، نمشي غير بشويه. ار قلنا اكس هي ار فوا الكوسينوس ديال هذيك في ديال، ولا نسميها انا تيتا حيت كنخدم بتيتا ديما. إذا تيتا، وشنو هو الإكس؟ الإكس قلنا هو اكسبونونسيال أوميغا تي كوسينوس أوميغا تي، قلنا هذا هو ار، هذا هو ار. إذا هاد تيتا شنو غادي تكون كتساوي؟ باغ أنالوجي تيتا هي أوميغا تي. دونك غير من هنا يمكن لي نحدد ليكسبرسيون ديال ار بلا ما ندوز نكتب هادشي كامل. إذا ار هي اكسبونونسيال أوميغا تي. إذا هنا الفيكتور بوزيسيون شنو غتكون كتكتب؟ قلنا هي ار سويفون او ار زائد زد سويفون او زد. إذا شنو هي ار؟ قلنا هي اكسبونونسيال أوميغا تي سويفون او ار. وشنو هي زد في هذه الحاله ديالي؟ هي اكسبونسيال اوميغا تي سويفون او زد. دونك انا لقيت الفيكتور بوزيسيون ديالي في لا باز سيلندريك.
سي كلير؟ واش كلشي متبع معايا ولا كاين غير واحد ولا جوج؟ باش نعرف. Non, ça va. كلشي سي بون غادي معايا؟ داكور. دونك هذا الموديل ديال الميكانيك موديل ديال 20 سيرتو يعني حنا جو بونس حنا افونسينا بارابور السيمستر الاولى. السيمستر الاولى راه بقينا شي 4 ديال الحصص وحنا غير كنعاودوا في داك التخربيق الاول ومع الكور وكذا. دونك هنايا الا كنتم متبعين معايا صافي دير راكم غاديين مزيان تري تري بيان في هذا الموديل هذا. اوكي دونك انا لقيت ار دونك هذه هي او ام في لي كوردوني écrire l'expression des rayons vecteurs او ام دونك هي اللي صوبت انا دونك انا صوبت الثانيه. هنايا هذه هي الكيسيون الاولى دونك لا كيسيون الاولى هي هادشي اللي هنايا لونجسترومون طلقتو. اوكي مطلق داكور. دونك هذه هي لا كيسيون الاولى هي نحدد ار اون فونكسيون دو طون و تيتا اون فونكسيون دو طون وهذه هي لا كيسيون جوج. Calculer le vecteur vitesse du point M. Donc le vecteur vitesse دابا راك تعرفوا الفيتاس في لي كوردوني كارتيزيان سيلندريك قلنا هي ار بوين ار تيتا بوين وهنا كندير زد بوين. شنو هي الديريفي ديال ار عندي ليكسبريسيون ديالها هي هاد ا اوميغا اكسبونونسيال اوميغا تي. شنو هي ار تيتا بوين قلنا هي ا اكسبونونسيال اوميغا تي و تيتا بوين قلنا هي اوميغا. وشنو هي زد بوين هي اوميغا اكسبونونسيال اوميغا تي ياك حيت عندي زد هي اكسبونونسيال اوميغا تي ياك ما زقلت حتى شي حاجه. هذه كما قلت لكم هذه كتسمى لا فيتاس غاديال هذه كتسمى لا فيتاس اورتو غاديال هذه لا فيتاس سويفون زد. اوكي انسي كو سون اكسيليراسيون ونحدد دابا لاكسيليراسيون. دونك الا بغيت حتى الموديل دونك هنا حتى الموديل يمكن لي نستنتجو اللي هو في. دونك غادي يكون هو عندي هنا واحد اوميغا كتعاود فيهم كاملين والاكسبونسيال كيتعاود فيهم كاملين او كاري غادي يخرجوا من لاغاسين. شنو تبقى ليا ا او كاري زائد ا او كاري هي جوج ا او كاري زائد اوميغا هنا جوج ا او اوكي اوميغا تا اوميغا غادي تخرج قلنا ياك اوميغا غادي تخرج والاكسبونسيال اوكي. دونك كتبقى لي هنا جوج ا او كاري زائد واحد الغاسين وهنا تبقى لي اوميغا اكسبونونسيال اوميغا تي ياك عملت بهادي اوميغا اكسبونونسيال اوميغا اكسبونونسيال و اوميغا اكسبونونسيال. دونك كتبقى لي ا او كاري زائد ا او كاري زائد واحد او كاري هي جوج ا او كاري زائد واحد. وبالنسبه لاكسيليراسيون دونك من بعد خصكم تحفظوا هاد لا غولاسيون باش كتربحوا شي هاد الوقت. دونك لاكسيليراسيون هي ار دو بوين ناقص ار تيتا بوين او كاري جوج ار بوين تيتا بوين زائد ار تيتا دو بوين وهنايا عندي زد دو بوين. دونك هنا عاوتاني غادي تحسبوا الديريفي ديال ار جوج مرات. خلاص اوميغا جو بونس كونستانت هاد اوميغا هادي اللي كونستانت سافي دير هنايا كو تيتا بوين ايت ايغال اوميغا و تيتا دو بوين شنو غادي تكون كتساوي زيرو الا كانت هاد اوميغا كونستانت. دونك هاد لو تيرم هذا ما غاديش يكون عندك سي بون. دونك غادي تحسبوا هنايا وتعوضوا كل حاجه بقيمتها ويمكن لكم اميزي وزاميزي وتحسبوا لا نورم ديال اوميغا. دونك الا حفظتوا هادو غادي تسهلوا عليكم بزاف ديال الحويجات يعني ما وباش تحفظهم يعني ما كنقولكش تفيق في الصباح وبقى تحفظهم ار دو بوين ناقص ار تيتا بوين وكاري. شنو كدير كتخدم التمارين بزاف. ما عرفتش واش صيفط لكم واحد الكتيب ديال التمارين ولا مازال. دونك تتفكروني نصيفط لكم واحد جوج كتيبات ديال التمرينات واللي عنده شي امبريمونط يطبعهم احسن. اوكي ليكزارسيس 6 اوكي جو بونس هادشي نخليه حتى لاسيون الجايه حيت هاد النهار ما طلعوش الدراري بزاف مع هاد رمضان وتينا صراحه دابا عندي الوحده هنايا كان غنبدا نصبحو في اللابو. صراحه هاد رمضان لقينا مشكل في التوقيت حيت 8 انتم كتكونوا اغلبيه ما مستعد شي قرا مور 8 مع العشاء وهادي 8 كتكون انا عندي العشرة هنايا. دونك اين فوا كنفوتو الاخر انا في التالي كنبقى غير نهتربو عليه كيجيني النعاس. دونك كنبقى نديرو جو بونس غير ساعه ونص على ما يخرج هاد رمضان ونعوض هذوك نص ساعات نديرهم في شي عطله وصافي سي بون. هادشي اللي هنا واش مفهوم شنو هي النسبه باش فهمتوا هادشي كامل 100% 90% 70. دونك كلشي خلي لي غير ميساج. هادشي بيان سور خصك تعاودو راه ماشي تقول صافي فهمت ما غاديش نعاودو
انا تصيفط لك البي دي اف، غتعاود اكزرسيس باغ اكزرسيس تحاول تريديجيه مزيان، فهمتيني؟ يعني تكتبو بطريقتك مزيانه وتحط لي رومارك لي ريغل قدامك. وي وي ضروري ضروري كوتش، خصك ضروري تعاود هادشي كامل. اوكي سي بون، كاين بزاف ديال الكوثر، 3. داكوغ ندى، منال، دعاء. اوكي دونك لا سيونس جاي غادي نكملوا هاد السينيماتيك. جو بونس مازال عندي هنايا. اوكي دونك هنايا لي زيكزارسيس غادي نكون كيتعقدوا شي شويه، ليكسبرسيون ديال اكس و ايكغيك غادي كطوال، مي تقريبا نفس التريتمون، يعني خصني نحداو مع لي ديريفي بارابور او طون. دونك غادي نتريتيو هادشي كامل. جو بونس السيونس الثانيه غادي تكون كامله سينيماتيك، ابري غادي ندخلوا شونجمون دو ريفيرونسيال. اوكي اولا السيونس الجايه نقدروا نديروا غير ساعه ديال سينيماتيك، نص ساعه الثانيه غادي نديروها ندخلوا في الكور ديال شونجمون دو ريفيرونسيال باش هكا تتبعوا مع البروف ديالكم. سي بون هكا مزيان. وكما قلت لكم هاد نص ساعات اللي كنقسم من هاد لي سيونس هادو، دابا نشوف كي ندير نجمعهم ونعوضها لكم في شي حصه وصافي. وهاد الجروب ديال الميكانيك بان لي كلشي ناعس، حتى واحد ما كيسول فيه. دونك حاولوا تحطوا لي كيسيون، ما فهمتيش شي حاجه شي باساج ما فهمتيش، حطوه في الجروب وتناقشوا بيناتكم، ولكن الثاني الاخر نبقى نجاوبكم. اوكي يلا نخليكم دابا، تصبحوا على خير، مع السلامه، بونوي. هاني مرحبا. اوكي دونك خليو لي كيسيون ديالكم ابري.